الدرس الرابع: شارك شهادتك. كثير من الناس بعد أن اختاروا أن يصبحوا أتباع يسوع يخافون من فكرة تعليم شخص آخر عن يسوع وعن كيفية العيش كتلميذ ليسوع. سنتحدث في درس مستقبلي عن كيفية مشاركة الحقائق مع الآخرين، ولكن في بعض الأحيان تكون الطريقة الأسهل لمشاركتها مع الآخرين هي أن تبدأ بإخبارهم بقصتك. إنها تسمى شهادتك لما حصل معك، تماما مثل ما يدلي شاهد في المحكمة بشهادته حول ما شاهده أو اختبره. فأنت الخبير والشخص الوحيد الذي يمكنه مشاركة قصة علاقته مع الله. لا أحد يعرف قصتك مثلك. لا يجب أن تكون القصة طويلة. في الواقع غالبا ما يكون الأقصر هو الأفضل، لكن فيما يلي بعض الطرق التي يمكنك من خلالها مشاركة شهادتك مع الآخرين. بيان بسيط. يمكنك مشاركة بيان بسيط حول سبب اختيارك أن تصبح تلميذا ليسوع المسيح. هذا يعمل بشكل جيد لمؤمن عاش التجربة. قبل وبعد. يمكنك مشاركة قصتك قبل وبعد إن عشت التجربة. كيف كانت حياتك قبل أن تعرف يسوع، وما هي حياتك الآن؟ يمكنك مشاركة قصتك كيف تبدو حياتك مع يسوع وكيف ستكون بدونه. تعمل هذه النسخة من قصتك بشكل جيد إذا كنت تؤمن بها في سن مبكرة. عند مشاركة شهادتك من المفيد التفكير فيها كجزء من عملية من 3 أجزاء. اطلب من الشخص الذي تتحدث معه مشاركته عن رحلته الروحية، ثم شارك شهادتك حول تجربتهم. أخيرا، شارك قصة الله بطريقة ترتبط برؤيتهم للعالم وقيمهم وأولوياتهم. بكل بساطة، كل شخص لديه قصة، وأنت أكثر شخص مؤهل لمشاركة قصتك. إذا كنا على استعداد للاستماع إلى قصص الآخرين ثم مشاركة قصصنا معهم، فيمكن أن يستخدم الله شهادتنا لجذب الآخرين إليه. حاول مشاركة قصتك مع شخص ما اليوم.